بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین اکرام، آج آپ حضرات کے سامنے میں ایک ایسی شخصیت کے ساتھ موجود ہوں جو ظاہری آنکھوں سے تو محروم ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس شخصیت کو باطنی آنکھ عطا فرمائی ہے، اور اسی باطنی آنکھ کے ذریعے اللہ کے مکمل قرآن حکیم کو یاد کیا، اور نہ اپنی مجبوری کو دیکھا اور نہ تنگی کو دیکھا۔ ارادہ پختہ تھا، اللہ پر توکل تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم فرقان مجید کی دولت سے نوازا، تو کسی بات کو نہیں دیکھا، مکمل قرآن مجید حفظ کیا، اور ایسا یاد کیا کہ جہاں قرآن حکیم کی جس آیت سے اور جس جگہ سے پوچھا جائے فوراً اس کا صحیح جواب دیا جاتا ہے، اور مکمل پڑھ سکتے ہیں۔ بلکہ میں یہاں تک کہوں گا اللہ کے فضل و کرم سے ایک ہی مجلس میں پورا قرآن الف لام سے لے کے والناس تک سنانے کی صلاحیت ان میں موجود ہے۔ ان کا تعارف کراتے چلوں، ان کا نام ہے محمد حامد، مانسیرا سے ان کا تعلق ہے، اور عرصہ 4 سال سے ہمارے ادارے جامعہ نجم المدارس چوک سنت نگر لاہور میں زیر تعلیم ہیں۔ الحمدللہ اب قرآن مجید مکمل کر لیا ہے۔ آگے ان کا ارادہ ہے کہ وہ عالم دین بنے اور دین کی خدمت کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسا جذبہ عنایت فرمایا ہے۔ آج ان سے میں آپ حضرات کے سامنے گفتگو بھی کروں گا، اور اس کے ساتھ ان سے پورے قرآن مجید میں سے ان کا امتحان بھی ہوگا، اور یہ آپ کو خوبصورت انداز میں سنائیں گے۔ جہاں سے میں چاہوں گا وہاں سے یہ سنائیں گے۔ جی، آپ سے پہلا سوال ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون۔ كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون۔ قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون۔ قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق، أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا، إن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن الله عليم بما يفعلون۔ ما شاء اللہ، ما شاء اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والله فضل بعضكم على بعض في الرزق
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا
وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة
من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ پاک نظر بد سے ان کو بچائے اور ایسے ہی قرآن مجید اس کے دل میں محفوظ رکھے۔ الحمدللہ یہ ہمارے ادارے جامعہ نجم المدارس چوک سنت نگر لاہور کے ہونہار طالب علم ہیں۔ اسی طرح الحمدللہ ہمارے اس ادارے میں تقریباً 500 کے قریب طلبہ اکرام، طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں، اور اسی طرح ان پر محنت کی جاتی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور تقریباً 100 سے زائد طلبہ ایسے ہیں جو ادارے کے اندر ہی رہائش پذیر ہیں۔ ان کے تمام تر اخراجات اور علاج معالجہ، ان کا کھانا پینا، رہائش سب ادارے ہی کی طرف سے ہوتا ہے، اور یہ سب کچھ آپ حضرات کے تعاون سے ہوتا ہے، مخیر حضرات کے تعاون سے ہوتا ہے۔ الحمدللہ آپ کے تعاون سے ایسے ایسے ہیرے اور جواہر تیار ہو رہے ہیں۔ اللہ پاک ان تمام حضرات کو جو اس میں تعاون کرنے والے ہیں ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو پڑھنے والے ہیں اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو اس کے لیے محنت کرنے والے ہیں اللہ پاک سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔